يا صباح الخير عليكي. عارفة أحلى حاجة في البودكاست ده إن محدش بيسمعه، وده بيخليني أتكلم براحتي أكتر. وبعدين أنا بعمله بصراحة كتنفيس، حاسة إني محشورة كلام، ولو حد ضغط عليا هبظ حكاوي. كمان بقول يمكن بعد ما أموت حد يسمعه يلاقي كلمة تنفعه فتبقى دي المنجية، أو حتى عيالي لما يكبروا مثلا أبقى سايبة لهم ذكرى. بس لو كان مسموع كان زماني ما وصلتش للحلقة 6. أصلي بصدق النقد قوي وبحب أسمعه كمان. يعني لو حد كتب لي كومنت مثلا انتي دمك تقيل أو انتي ما بتفهميش، هصدق إني فعلا كده. فكنت هجيب ورا بقى وهوقف كلام ومش هكمل. وأنا جبانة قوي بصراحة وبخزن نفسي كتير، ودي حاجة مضايقاني من نفسي، هي مشكلة فيا مش بعرف أغيرها. بحاول على قد ما أقدر، بس رخمة قوي اني بصدق كلام الناس عني اكتر ما بصدق في نفسي. مفروض الحافز بتاعي يبقى داخلي، يبقى نابع من جوايا، وبقعد اقول كده لعيالي لان ده الصح. ومش عشان عارفة الصح لكن مش قادرة اعمله اسيبهم يمشوا غلط زيي. بس للأسف مستشعرات الحافز عندي موجودة في وداني. قلتيلي انتي بتعملي حاجة عظيمة بصدق وبحاول ابقى احسن. قلتيلي ايه الهم النائع ده، بصدق برضو واروح بقى كن في جنب. ممكن ده يكون بسبب يعني عقدة في الطفولة مثلا، بس مش عارفة ليه كده عندي قناعة داخلية ان محدش بيحبني عشان انا ما اتحبش اصلا، لان دمي تقيل او ان في حاجة غلط في العموم. عشان كده مش بحب اقابل ناس جديدة، ما بحبش اتواجد كمان في تجمعات، بسيب انطباع سيء. ممكن عشان وانا صغيرة قرايبي كانوا بيتريقوا عليا، كانوا بيتريقوا بهزار، يعني مش قصدي ان هم يأذوني، بس الكلام اتحفر فيا. فاكراه اتقال امتى وفين كنت لابسه ايه. دي مشكلتي انا مش مشكلتهم. يعني هو كلام من نوع لو حد عايز سلك موعين ياخد من شعر نهلة، انت تخينة قوي وتعملي من فلانة رباعة. يلعبوا الشايب فيقولوا اللي هيخسر هنقعده مع نهلة في أوضة واحدة ويضحكوا كلهم. أو انتي مش حلوة ومش هتلاقي حد يبص في وشك، حاجات زي كده. بس أنا كنت عيلة 6 سنين واقفة مش فاهمة هما ليه بيقولوا كده. هو أنا وحشة للدرجة دي؟ أو يمكن شافوا مني حاجة خلتهم ما يحبونيش، أو أنا دمي تقيل فعلا. فكبرت وأنا مش بحب تجمعات الأهل دي، ببقى رايحة غصب عني ومتقدرة. بس ده حلو لأنه خلاني أنزوي بنفسي بعيد عنهم وأقرأ فصاحبت الكتب. بجد أحلى حاجة حصلت لي كان قرايبي السبب فيها، إنهم حسسوني إني تقيلة ورخمة وفي حاجة غلط، فبقيت أحب أبعد وأقعد لوحدي أحسن ما أسمع كلام يضايقني أو أخنق عليهم. لقيت الكتاب بقى صاحب طيب، بيضحكك، بيفهمك، بيوعيكي، بيوسع خيالك، بيعيشك أحاسيس حلوة، بتسافري حتت جديدة وتعيشي حيوات جديدة، تتعلمي منه كتير. أوقات بحس إن تربية الكتب اللي قرأتها. بس المشكلة بقى كبرت معايا، مشكلة عدم شعوري بالاستحقاق للحب. لما المشكلة تقف لحد عندك انتي بس بيبقى تمام، لكن لما تطول عيال ملهاش ذنب غير انهم ولادك ده بيوجع. بحس كتير ان السبب ان بناتي مش اجتماعيين، لان انا اللي قافلة على نفسي وعليهم ومش عايزة اختلط بحد. فوق كده اصلا اني اتجوزت في بلد تانية مليش فيها صحاب، فمش متعودين هم على التجمعات العائلية غير فين وفين. العيال دي انا ربيتها بطولي، مفيش حد يشيل عني ساعة مثلا انام فيها، او يوم اقضيه برا البيت عند اهلي، او حتى اسيب العيال معايا وانا مطمنة. ماما كانت بتجيلي تقعد معايا اسبوعين كل كام شهر وتسافر تاني. اطول فترة قعدتها معايا كانت شهر، وقت ما ولدت بنتي الكبيرة. وهي مسافرة بقى انا قعدت اعيط في البلكونة مش عايزاها تسيبني وتمشي، زي ما عيطت كده في اول يوم ليا في الحضانة لما ماما سابتني ومشيت. انا فاكرة ايام كنت بحبس نفسي في الأوضة وافضل اصوت واعيط من كتر الضغط.
منهم مرة انهارت تماما لدرجة اني اذيت نفسي. كنت بشيل الاتنين في نفس الوقت عشان انيمهم. فاكرة ايام لما كنت بحتاج انزل مشوار لان في حاجة لازم اشتريها، مكانش في حد اسيبهم معاه، فكان لازم اخدهم معايا، واحدة في الشيالة والتانية على ايدي. ولما بخاف عليها من العربيات بشيلها هي كمان، او لو نعست او لو حست بالغيرة ليه شايلة اختها وهي لا. المنطقة اللي كنت فيها ما كانش فيها مواصلات في الاول، كنت ببقى شايلة طلبات البيت والبنتين لحد ما اوصل البيت اللي مفهوش اسانسير، فبطلع السلم وانا شايلة كل ده وشايلة نفسي بهمومها بقى وضغوطها، واوصل الشقة جسمي وجعني بس قلبي فرحان انهم بخير. ايام كنت ممكن انام فيها ساعتين مثلا متقطعين في اليوم كله. كنت بين قراءة في التربية وبحث عن عمل أنشطة منسوري ولعبة مع البنات وشغل البيت. كتير زعقت وتعصبت واعتذرت لهم وسامحوني. دلوقتي ناسين تماما كل غلطاتي معاهم، فاكرين بس الذكريات الحلوة ولعبنا سوا، خصوصا فقرة قبل النوم والأغاني والأحضان أول ما يصحوا من النوم. الحمد لله، ولا كنت هعرف أوصل لده غير بمعونة ربنا. كنت كتير أدعي وأعيط وأقول له يا رب، يعني ربهم لي، أنا مش عارفة أعمل حاجة. بس ضميري وجعني إن العيال دي كبروا لوحدهم، مش حواليهم ولاد خال ولا خالة ولا عم. احنا مقطوعين رغم إن لينا أهل، لكن في بلد تانية بنشوفهم من السنة للسنة وساعات كل كام سنة. هو ده مش مضايقهم قوي يعني ولا مزعلهم، ما بيحبوا قعدة البيت قوي زيي، بنتبسط مع بعض في أي مكان نكون فيه. هم بس نفسهم يبقى جنبهم قرايب يكبروا معاهم، بيفرحوا قوي لما بيجينا أي ضيف. بس ده رزقهم بقى يعني، ولعله خير ليهم. ينقصهم مهارات اجتماعية كتير، بس دي حاجة هيكتسبوها بالممارسة مع الأيام لما يتحطوا في موقف يجبرهم يتعاملوا فيه مع بشر. أو أنا مش عارفة والله يعني إذا كنت اللي بعمله ده صح ولا غلط. أوقات بقول إن البعد عن الناس غنيمة بدل ما يبقوا وسط حرائق يعملوا لهم عقد نفسية، بس برضو الصح إنهم يتعرضوا للكويس والوحش عشان يبقوا واعيين. بحاول والله أغير من نفسي واختلط بالناس عشانهم، وبقيت مؤخرا بنزل تجمعات الأمهات عشان يتعاملوا ويتعودوا ويعرفوا ويعملوا صحاب. في الأول وفي الآخر بقى الله خير حافظ، الواحد ما يقدرش يحدد مصير حد من عياله، هم عبيده قبل ما يكونوا ولادي وهو هيلطف بيهم. بس اللي عايزة أربيهم عليه ومش عارفة يعني أعمله إزاي، عايزة أخلي في وعيهم فكرة صلة الرحم، عايزاهم يتعودوا ويصلوا رحمهم ويسألوا على قرايبهم. فبتعمد لما أكلم حد من قرايبي يكونوا هما جنبي ويسمعوني. ما بيستغربوا أصلا لما بيلاقوني بكلم حد في التليفون، يعني من وأنا صغيرة ما كنتش بحب أرد على التليفون، مش بعرف أقول إيه ولا أفتح مواضيع. بحب كلام الشات أكتر، يعني بيبقى عندي فرصة إني أرتب أفكاري قبل ما أتكلم، إنما في التليفون ساعات بهلفظ بالكلام. بجد قبل ما أتكلم أي حد أو أرد على حد لازم أبقى مرتبة الكلام في دماغي الأول. الموضوع مش بيبقى سهل عليا، مش بحب اصلا تليفوني يرن، بتوتر وبعد اقول ايه ده، طب هقول ايه، طب هعمل ايه، طب هو عايز ايه. وبعدين بقى لما يلاقوني بتكلم في التليفون بيفضلوا قاعدين جنبي كده كأنهم بيتفرجوا على فقرة الساحر. ايه ده، هي بتعمل ايه، بتكلم مين اصلا، وفي حد بيسأل علينا مين الست اللي بتكلمها دي. اصل هو وآتي ذا القربى حقه، فاحنا مأمورين نصل ارحامنا حتى لو هما مش بيصلونا. ده من وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. الموضوع مهم، يعني حتى لو قرايبك دول جابوا الطين وحطوه على راسك برضو تسألي عنهم، علشان ربنا، عشان تاخدي الوصال، لأننا مش قد إن ربنا يقطعنا. الكلام بقى اللي قلته ده كله اللي في الأول يعني مش بيمشي مع صحابي، ما بيحصلش معاهم. بحب قوي أقعد مع صحابي، ببقى على راحتي معاهم، مش خايفة حد يفهم كلامي غلط أو حد يحكم عليا، أو مش بكون في قالب معين ولا لابسة وش معين عشان أظهر بيه. ما عنديش حاجة أخبيها أصلا، يعني احنا كلنا عارفين بلاوي بعض.
رغم اننا بنشوف بعض برضو يعني مرة كل سنة ولا حاجة، بس في المرة دي بكون فيها نفسي، مش بعمل اي دور، لا انا ام ولا زوجة ولا ابنة، انا مجرد انا وبس، وانا وسط صحابي. وبعدين بيقبلوني بعبلي بقى يعني، عارفين اني مش بحب اتكلم في التليفون، وفين وفين لما برد على حد اصلا، لكن مش بيعاتبوني ولا بيدوني كلمتين في جنابي، مقدرين من غير ما ابرر غيبتي الطويلة عنهم. فالموضوع بيبقى مريح نفسيا جدا. ربنا محلي لكل واحد عيشته. ممكن تشوفي واحدة من بره تقول يا بختها متهنية، بس لو دخلتي في تفاصيل عيشتها ما تتمنيش تبقي مكانها خالص. عن نفسي مبسوطة كده بالحلو والوحش بتاعي، وما كنتش كده من زمان على فكرة، يعني الموضوع ده من قريب. ساعات كتير كان بيجي عليا فترة، خصوصا لما العيال كانوا صغيرين، كنت بتمنى مثلا ابقى فلانة او زي علانة اللي مسيطرة على حياتها وعيالها على سنجة 10. بس لما قربت منها لقيت ان عندها تحديات، انا لو تعرضت لواحد فيهم او نص واحد فيهم هنهار. بجد ربنا بيرزق كل نفس وسعها. انا مش وسعي ان يبقى عندي طفل عنده فرط حركة او مشكلة في النمو، او اني ابقى ارملة، او اني اضطر انزل اشتغل ويبقى عندي حمل شغل وحمل بيت. لا، الحمد لله على وسعي. انتي انسب حد يعيش عيشتك دي فتبسطي بيها، عشان في اوحش من كده. ولو من بره شكله حلو، فهو الحلو ده ما جاش بالساهل. انتي ممكن ما تقدريش تستحملي مجيته، ما هو مش هيجي سهل. محدش بياخد حاجة ببساطة. هتاخدي نعمة ممكن تخسري قدامها حاجة تانية، لان هم 24 قيراط متوزعين. ممكن تاخدي رزق عيال، ممكن تاخدي رزق مال، ممكن ما تاخديش حاجة خالص بس هيبقى عندك راحة بال ونفس مطمئنة. الحمد لله على عيشة كل واحد فينا. وبس يا ستي، تيجي متأخر أحسن من إنك ما تجيش خالص. فضفضت معاكي شوية. اتبسطت يعني، حسيتها حلقة مريحة كده المرة دي. أتمنى تحصل كتير. أشوفك تاني الصبح إن شاء الله. سلام.